السلام عليكم ابو رقم. وعليكم السلام يا شلونك؟ حياك الله. قال حي شباب شاد. اهلا وسهلا بك يا هلا بك. حياك الله. اليوم الاربعاء تحية ودوم. اربعاء والله. 20 اذار، نشوف 20 اذار اليوم. اللهم صل على اي النبي. ما شاء الله، ان شاء الله جاكم خير مطر هناك يا حج. والله جانا مطر ما شاء الله خير. ما شاء الله. اللهم صل على النبي، ماطر خير وبركة. هذا الخروف يا يوسف صار 2,500,000. 2,500,000. هذا ما صار لنا شيء هذا ما شاء الله. زينات لا عزيز، تسلم راسك. ابو غازي، ابو غازي. شوفنا يا يوسف. هلا بيك ابو غازي. لا لك يا يوسف. هلا، يلا حيك ما شاء الله. هذا الرجل على 1000 دولار، 1000 دولار. 1000 دولار. والله ما يفعل يبيع هذا ب 1000، يريد هذا ب 1300 دولار. ما شاء الله. عليهم يا قلبي وبلون ما قراهم. ما شاء الله. بيش عليك سولف لي. والما كدروا خاطر يا يوسف للموت ما انساهم. الله الله. ما صار، اريد. يوسف. ها ابو غازي. والله ما ارضى بزعلكم يا يوسف، انوش هالدلال. الدلال. ترى انا ظل بملح وما زعل بي يروح. والله فحل حاله. فحل. ما شاء الله. راح يا ول فحل الفحول. لا سلامات، هلا بيك. راحت كان يملى العين ملقاه. راح. ليش صار انا ابو غازي؟ ما صار. ليش تريد؟ يقولون 1000 دولار وما صار. ها ابو غازي. يقولون 1000 دولار وما صار. ما صار الا. راحت كان يملى العين ملقاه. وندور باطراف العرب. ملقاه. انا اللي هاب العدو اخاف منقى حسافه يندفن جوا التراب. حسافه يندفن جوا التراب. اي والله. ونقط نقط طير الحمام والصاح مليان وعلي شواربهم سود جوا اللحد. مليان ولا حفار القبر ايديك مليان امان اشقف عن شواربهم التراب. الله الله. راحت الزلمة زين وجت لعيبة البومجي. جون البومجي يضحك حاله ويحاشي حاله. يا يوسف راحت المجالس والدواوين. راحت. راحت. وراح على الشارع نخض العشه، وراح على نسوي المزابد، وراح على نسجن اشكاك، وراح على نسجن الشقة، وجن امهات الهوات وامهات البؤد يا يوسف. نعم. يوسف. نشوف الاسعار هنا ابو غازي. 1000 دولار. 1000 دولار. ما صار حتى الدولار. الله يعطيك العافية ابو غازي. حياك يا يوسف. الله يجزاك الخير. نشوف الاسعار هنا مع ابو راقب. هنا هذا 2.5 مليون يا يوسف. 2.5 مليون. 2,500,000. نعم. الغنم هاي بعتها يوسف. تعال نشوف ابو غازي ايش قد بعتها؟ صور. ما شاء الله. وراها 5 خرفان يا يوسف. 5 خرفان. معناها الشهر بعد العيد ب10 ايام. نعم. السوق من بعد العيد انباعت، بعد العيد ب10 ايام وراها 5 خرفان ب5,700,000. 5,700,000. عفوا 85. 85. 85. سوري ولا دولار؟ سوري. سوري. دولار؟ دولار، ما لنا شغل بالدولار. نعم. سوري 8500. 85. 40 يوم. نعم. ونشوف هنا عندك تعال ابو غازي نتنور معاهم. العنز هاي وراها توم. توم. يعطونا 4 ملايين وبيها. 4 ملايين. 4 ملايين وراها هي وتومها. نعم. الاسعار رخيصة يا يوسف. نعم. طلع على بزه. ما شاء الله. 4 ملايين وراها توم جدايه. 4 ملايين وراها توم جدايه، وجداياها بيض زينات. توم جدايه اثنين ذكوره. نعم. ما انا في. نعم. ذكوره يا يوسف. وهذا النه. عندنا الغنم هاي بعناها يا يوسف. يا اخي هذا شنو هذا؟ هاي بعناها الغنم هاي. ايه. هاي طلاينها يا يوسف. ما شاء الله. على طلاينها مضبوط. ايه. هاي الغنم بعناها على رجال ب5 ملايين 40 يوم كمان. نعم بيش؟ 5 ملايين. 5 ملايين. انباعت ب5 ملايين 40 يوم. نعم ما شاء الله. 40؟ ايه على 40. نعم. شو يصير معانا نسولف لك الواضح والصحيح. هذا الشبش هذا. الشبش هذا جسروه جماعة من الرقة. إيه. ترى ابو صالح من الرقة. شايف خيره ابو صالح، شايف خيره. والرجال هذا من القامشلي ابو مهنا. أبو يلا حي. الله حي يوسف. قال حي هلا بيك. نشوف حمد. السلام عليكم ابو حاتم، السلام عليكم يا الربع كلكم، شلونكم؟ شلون سوقكم اليوم؟ والله خدوا معيدين احنا. نعم. شنو صار عندنا الطلب شنو؟ والله خارف شغال. خاروف هذا. خارف شغال، هاي صارت 24 الا 20. 24 الا 4. الا ربع. النوب اذا اجيب خروف ما عاد اربطه الا عندك خيو. عندي هذه صار 28 ونص. ايش قد؟ 28 ونص. 28 ونص، ما شاء الله تبارك الرحمن. عندك يا اخي الحمد لله الحلال يمشي عندك، يمشي. نعم. هذا اللي صار ب 25. 25. هذا اللي صرت مع بعض. ما شاء الله 25. هذا اللي ب 31 صار. 31 ما شاء الله. دائما السوم عند ابو حاتم تمام، لا يريد يبيع تمام. انا احكي ما علي مصلحه، احكي ايش 55. 55. وهذا صار ب 52. ما شاء الله عنده بيع، عنده بيع ما شاء الله تبارك الرحمن. احيانا تروح على دلال يقول لك ما بي وما بي وما بي وما بي، تنكسر معنوياتك. اذا خروفك حقه 3 ملايين تقول اذا يجيب 2.5 مليون ابيعه واقلعه، وتجي على دلال يريحك بالكلام تقول خروف اذا حقه 1.5 مليون ابيع عنده ب3 مليون. هنا ايش قد هذا صار؟ صار 37. 37 ما شاء الله. في سوم، في سوم هنا، في سوم ما شاء الله. وهذا الفلت بس ما ينطح. لا ما ينفع. هاي 25 صار. ها. هذا صار مليونين. مليونين ما شاء الله. مليونين زين، مليونين صار ما شاء زين. واقف على اليسار. ما شاء الله تبارك الرحمن. في سوم، في سوم. وعندنا هالقنم الحيل هاي شنو وضعها؟ انا هاي صارت ب 4200. 4200. نعم. الله يعطيك العافية ابو حاتم، الله يجزاك الخير. كمل جولاتنا عند الدلال ابو شريف من قال حيا. حياك الله. الملك ال king ابو شريف. يسلم راسك، دائما كلامك هيك محترم وعندك نظره للسوق. والله سوق الذكر غالي. ذكر. واللحم غلاء ملموسة ماشي حاله. ما شاء الله تبارك الرحمن. هاي 4 ملايين و150 اللحم الذبح يعني قصدي. هاي 4 ملايين. هذا سوق مزين بس. مثل هاي ايش قد ابو شريف هاي؟ القراجير عليه طلب والله. هاي تعرف ليش يدفعون بها $200 يعني الراس. قليل 3 مليون. لا اقل من 3، ما يطلع 3، 28 ونص تقريبا. نعم ما شاء الله تبارك الرحمن. ابو شريف حلال عندك كثير. كثير والله. طيب سام كله؟ كله سامي، الخروف الذكر. نعم. وكله تقريبا باع اكثر ما بيع بالربع مليون. نعم. بيع هناك المقر 27 وربع. وهاي؟ هاي 35 عم ينطوني بيها. 35. 34 ايوه. هاي 34 يعني 3 ملايين و400. ما شاء الله تبارك الرحمن. في حركة زينة مو؟ الخروف انا اقصد. كل وقت ينباع، كل وقت، يعني ما يقدر نحكم انه السوق زين ابن الخروف زين. نعم مثل ما سمعنا راي احد الموجودين. 36 يا شباب، 3 ملايين و600. 3 ملايين و600. الله يعطيك العافية ابو شريف. هلا بيك. قال حي. عزام السلام عليكم ابو عزام. قال حيا، شلونك اخبارك؟ السلام عليكم. يريد مليون وخبى المصاري بالقفل وصلته. روح على هلا. قلت له اريد $1000 ابو ثامر فتح تلعيب. ثامر يريد مني 500، يلاقي صياح بصياح. يلا سهلة. من اكبر المربين هو. ايه يقفلنا هنا يا موسى. ما شاء الله ما شاء الله. في حركة للفطيمه. في حركة يا يوسف. اي ما شاء الله. ايش قد تقيمها ابو عزام؟ انا قيمها وانت تقيمها وشو ايش قد؟ ايوه تعال انا اقيم وانت تقيم وهو يعرف ايش. ايه يعرف. تعال شو انا اقول مليونين. مليونين. وانت شو تقول؟ انا اقول 23 مليونين 300. شو تقول؟ 22. تقييمك دلال. نعم. كان لي هسه 25 ما بيع. 25 تكون بالصورة. اي ما شاء الله. مثل هذا ايش قد ابو عزام؟ اظن راح 33 ونص. 33 ونص ما شاء الله. هاي ام التوم صارت ب 57. 57. 5 ملايين و700. 5 ملايين و700. ما شاء الله تبارك الرحمن. هاي 3 و700 لحم. 3 و700 لحم. هاي اللحم. نعم. الله يعطيك العافية ابو عزام، الله يجزاك الخير، الله يحفظك. متابعينا تحياتنا لكم ودمتم بخير. مشيها مثل تو وقتش. موسى. حلو. تعلمها على المشي. ايش قد اخذتوها موسى هاي؟ ايش قد اخذتوها؟ ها؟ ايش قد اخذتوها؟ 5000. ما شاء الله، الله يعطيك العافية.